وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا يوم ترجف الأرض والجبال يوم ترجف الأرض والجبال يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا فكيف تتقون السماء كان وعده مفعولا إن
يوم الدين الله أكبر. إياك اهدنا الصراط المستقيم صراط